السلام عليكم واهلا بكم في القناة مع فيديو جديد. فيديو هذا راح نحضر معكم فيه أجنحة الدجاج المكرملة مع عصير الكاكي. تابعوا معايا الفيديو حتى الأخير ونتمنى لكم فرجة ممتعة ونتمنى هاد الوصفات يعجبوكم. بالنسبة للوصفة الأولى خديت كمية من أجنحة الدجاج، معهم فص من الثوم، ملعقة صغيرة من طماطم المصبرة، ملعقة كبيرة من السكر البني، ملح، ملعقة صغيرة من لاموتارد، ونحتاج صلصة السوجا. بالنسبة هنايا لطريقة كيفاش ديزوسيت هادوك الأجنحة الدجاج وخدمتهم على هذا الشكل، راحين تشوفوا معايا الطريقة. لان هنايا نبدا اول حاجه نخدم لا ماريناد. خدمت ندير لا موتارد، ندير معها الطماطم المصبره، ندير فص من الثوم. هنايا كنت نسيت ما ذكرش الزنجبيل ولا سكنجبير، لما كانش متوفر الزنجبيل الطازج نكتفو بسكنجبير. ندير هنايا جميع المكونات، هذاك السكر البني وصلصة السوجا، نخلطهم جيدا ومن بعد ندير فيهم هذوك الأجنحة الدجاج ونخليهم حوالي نصف ساعة. هنايا لازم نخلوهم يتشربوا هذيك الصلصة باش يجونا بنان. بالنسبة هنايا الطريقة كيفاش خدمت هذيك أجنحة الدجاج، طبعا بعد ما غسلتهم ونقيتهم نجي هكذا نقسم أجنحة الدجاج في الوسط كما راهو موضح في الفيديو. رايحين نخدموهم يبانوا كأنهم أفخاد الدجاج وهي صغيرة، راح نخدمهم على شكل فخذ. نجيب هنايا هذاك القسم الأول ونجو نحاولوا ننزعوا اللحم ولا الجلد هذاك عن العظم، نحاولوا اننا نفصلوه وننظفوا كامل هذاك العظم. بهذه الطريقه نتمنى الصوره تكون واضحه. بهذه الطريقه ومن بعد نحاولوا اننا نهبطوا هذاك اللحم غير هكذا غير بالايدي، ونستعينوا بالسكين مره على مره. بهذه الطريقة نجو نطفو العظم ونهودو هذاك اللحم. بهذه الطريقة أننا رايحين نتحصلوا على أجنحة الدجاج على شكل أفخاد. يجي الشكل تاعهم أكثر من رائع البنات. هادو تقدروا تخدموهم هكذا حتى وديروهم تحمروهم كما نحمروا الدجاج عادي. بالنسبة القسم الثاني اللي يكون فيه التنين تاع العظومه، نجو هكذا نفصلوا العظم الاول عن العظم الثاني، ونحاول هكذا غير بالاصبع تاعي نحاول هكذا نفصلهم جيدا، ونحاول كما راكم تشوفوا معايا في الفيديو نحاول اني ننشع هذاك العظم اللي يجي رقيق بزاف، اللي يجي هذا العظم نتمنى تكونوا فهمتوني. هذا اللي يكون رقيق بزاف في الجناح تاع الدجاج نحاول غير هكذا غير باليد تاعي، شوفوا غير باليد النحيح. ومن بعد بالنسبه للعظم الثاني راح نستعمل نفس الطريقه كما استعملت في القسم الاول. نجي هكذا نفصل عليه اللحم ونفصل عليه هذيك الجلده تاع الدجاج، ونحاول اني نهبطو هكذا باش نعطيه شكل تاع فخذ الدجاج. طريقة ولا أسهل، لكن بهذا الشكل أنا رايحين نتحصلوا على شكل شباب لأجنحة الدجاج. نعرفوا أنه أغلبيتنا ما ناكلوش أجنحة الدجاج، لكن بهذه الطريقة أنا أكيدة أنه أطفالكم هم رايحين يحبوهم، هم رايحين ياكلوهم، وحتى الشكل تاعهم يجي أكثر من رائع. هاوينا نكمل هنايا أفخاد الدجاج بنفس أجنحة الدجاج بنفس الطريقة حتى كملت كامل الكمية. كما قلت لكم هنايا تقدروا ما تخدموهم بصلصة عادية بالبصل والثوم، شوية قزبر، شوية رند، والتوابل ديروا فيهم شوية قرفة، شوية زعفران، شوية فلفل كحل، شوية سكنجبير. تبلوهم جيدا وتدخلوهم للفرن كذلك يجوا محمرين، يجوا ولا أروع. هنايا بعد ما نتبلهم جيدا في هذيك الخلطة، بالنسبة للخلطة راكم رايحين تلقاو المقادير تاعها في صندوق الوصف. بعد هنايا بعد مرور نصف ساعة بعد ما تشربوا لي هذوك الأجنحة جيدا، جبت مقلاة. هنايا النار لازم تكون هادئة جدا، درت هنايا في الغاز هذاك الصغيور كامل ونقصت له. نجي درت حوالي 2 ملاعق من الزيت
ونضيف عليه هذاك أجنحة الدجاج، ونبقى هكذا نستمر في تحريك، نبقى نحرك فيهم مرة على مرة مرة على مرة حتى يتقلاو جيدا. ومن بعد نغطيهم ونخليهم فوق النار هادئة حوالي 15 إلى 20 دقيقة. هاوينا هنايا بعد مرور 20 دقيقة، شوفوا كيفاش نحسوا بلي هادوك أجنحة الدجاج طابوا، نعرفوا أنهم أجنحة الدجاج الصغار بالخف يطيبوا. هنايا سخنت الفرن تاعي غير من الفوق، ندخلهم في الفرن حتى يتحمروا جيدا. كنت نسيت في المقادير ما تكرش سكنجبير ولا زنجبيل، إذا كان متوفر طازج يكون أحسن. أنا اليوم ما كانش متوفر عندي، ضفت هنايا سكنجبير. ندخل الأجنحة تاعي للفرن ونفوتوا لتحضير العصير تاعنا. بالنسبة للعصير اليوم حضرت العصير تاع الكاكي، خديت 2 حبات من الكاكي. هذه الفاكهة الطماطم اللي هي طماطم حلوة، نقيتها هكذا راح نحليها بالعسل. هنايا خديت العسل الحر، وناخد ان بو تاع ياغورت بذوق الخوخ. الخوخ يتماشى جيدا مع الكاكي، ونحتاج كمية من الماء. إذا بسم الله، أول حاجة نقي هذيك الحبة تاع الكاكي ونقطعها إلى مربعات. البنات الكاكي مفيد جدا، وخصوصا لينا حنايا النساء نحاولوا هكذا ناكلوه. ضفت عليه هذاك لو بو ديال ياغورت. بالنسبه للعسل البنات، لكان عندكم العسل الحر دائما كي تجو تنحوا منه، نحو دائما بالملعقه الخشبيه. العسل الحر باش يبقى محافظ على القيمه الغذائيه تاعو، ما لازمش يلمسه كامل الملعقه تاع الحديد. من بعد طحنته جيدا وضفت عليه كميه من الماء. وهاوينا هنايا بعد ما تحمر هادوك أجنحة الدجاج، هاوينا الشكل النهائي تاعهم كيفاش يجوا كاراميليزي، يجوا مكرملين، ويجي الشكل تاعهم على شكل فخذ الدجاج وهو صغير. يجوا أكثر من رائعين. نتمنى إن شاء الله تجربوا هذه الوصفة وتخلوا لي تعليقاتكم. إذا كنتوا من محبين الطبخ شوية من التنويع والتجديد في المطبخ، هاد الوصفة توالم. كما نعرفوا أجنحة الدجاج ما راهمش غاليين. هنايا كنت في هذا اليوم كنت حضرت طاجين السلق اللي كنت شاركت معكم الوصفة تاعو، ودرت معاه شوية تاع لي فريت وسلطة، وحنايا افطرنا والحمد لله. نتمنى ان شاء الله تجربوا هذه الوصفه وتستفادوا من هذا الفيديو، ونتمنى انه يعجبكم هذه الوصفه تاع اجنحه الدجاج بهذه الطريقه. نحاولوا هكذا ننوعوا في التقديم تاع الاطباق تاعنا، وحتى ولو كانت حاجه بسيطه، وحاجه حتى ولو كانت ماشي غاليه، نحاولوا اننا دائما نقدموها بشكل شباب، ونعطوها منظر شباب هكذا، كما يقولوا العين تاكل قبل الفم. هنا أنا راح نوريه لكم عن قرب كيفاش يجي تحسبوه كأنه فخذ وهو صغير. هذا هو كان بالنسبة للفيديو تاعي لنهار اليوم. حضرت معكم أجنحة الدجاج بطريقة مختلفة، وعصير الكاكي الصحي والغني بالفيتامينات. كما شفتوا سكرتوا بالعسل الحر. ما بقى لي إلا نقول لكم شكرا لكم على طيب المتابعة، ونتمنى هذا الفيديو يعجبكم وتكونوا استفاديتوا منه ولو بالقليل. شكرا لكم على طيب المتابعة، ودمتم أوفياء للقناة، وإلى اللقاء في فيديو قادم بإذن الله.